اسمك ايه؟ آدم بن عبد الله بن سعيد العنبوري. ما شاء الله. في سنة ايه يا آدم؟ خامس. سنة 5 في مدرسة ايه؟ الرواد العالمية. طيب فين الحتة دي؟ في مصر، مسقط، سلطنة عمان. سلطنة عمان. طيب انت جاي تاخد عندنا دورة Faster Math عشان تحول الى عبقري ان شاء الله في الرياضيات في فرع Faster Math بمسقط بسلطنة عمان. عاوزين نشوف المستوى بتاعك قبل ما نحولك بالتدريبات بتاعت Faster Math ان شاء الله الى عبقري. ماشي يا ادم؟ بتعرف تعد الارقام يا ادم؟ ايوه. طب عد لي الارقام كده من اول 48 تصاعدي. 48 49 50 51 52. طيب حلو ممتاز. طيب عد لي كده الارقام من اول 48 واحنا نازلين لتحت تنازلي يعني. 47 46 45 44 43 42 41 40 39 38. طيب ممتاز. طيب هنسألك كده مسألة طرح بسيطة. طيب اطرح لي 17 ناقص 8. 9. 9 ممتاز. طيب تعرف تجمع لي نفس الرقم ده؟ 17 زائد 8. 25. 25 ممتاز. طيب ان شاء الله هتبقى مستواك معانا في Faster Math اسرع من كده بشكل مبالغ فيه. شكرا ليك يا ادم. السلام عليكم. وعليكم السلام. ادم عبد الله بقالك معانا في Faster Math بمركز الرياضيات السريعة في مسقط السيب، 8 ساعات تدريب على ابتكار Faster Math. عاوزين نوري الدنيا كلها اتسوت فيك Faster Math والتصنيع اللي صنعته لعبقريتك. آدم في الصف الخامس معانا في Faster Math. عاوزين نوري الدنيا كلها. يلا يا مستر ورينا عبقرية آدم والعبقرية اللي حولتها له Faster Math بعد 8 ساعات تدريب. 5 زائد 1 زائد 1 ناقص 5 ناقص 1 زائد 1 ناقص 2 زائد 2 ناقص 1 زائد 5 ناقص 6 زائد 4 ناقص 1 زائد 6 ناقص 4 يساوي 5. ممتاز. برافو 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 يا آدم. أعلى شوية. يلا كده ورينا عبقرية آدم، مسألة جديدة. 1 زائد 2 زائد 1 زائد 5 ناقص 4 زائد 3 زائد 1 ناقص 4 ناقص 5 زائد 3 ناقص 2 زائد 7 ناقص 1 زائد 2 ناقص 8 يساوي 1. ممتاز. برافو برافو، تشجيع عالية للعبقري. مسألة كمان العبقري آدم. 5 زائد 2 زائد 1 ناقص 3 زائد 2 زائد 1 ناقص 2 زائد 3 ناقص 2 ناقص 6 زائد 1 زائد 5 ناقص 7 زائد 6 زائد 3 يساوي 9. ممتاز. برافو عليك، تشجيع عالية، شطور شطور. مسألة كمان العبقري. 2 زائد 5 زائد 2 ناقص 3 ناقص 5 زائد 1 ناقص 2 زائد 2 ناقص 1 زائد 5 ناقص 6 زائد 4 ناقص 1 زائد 6 ناقص 9 يساوي 0. ممتاز. برافو عليك، تشجيع عالية، شطور. مسألة كمان وأخيرا للعبقري. 1 زائد 1 زائد 5 ناقص 1 ناقص 5 زائد 1 ناقص 2 زائد 2 ناقص 1 زائد 5 ناقص 6 زائد 4 ناقص 1 زائد 5 ناقص 6 يساوي 2. ممتاز. برافو عليك، تشجيع عالية، برافو عليك يا عبقري، شطور. وعلشان شطارتك دي Faster Math بتديك اولى هداياها معانا بعد 8 ساعات تدريب. الف مبروك، ان شاء الله معاك للهدايا الاكبر والاعلى والعبقريه الاكبر ان شاء الله في Faster Math. الف مبروك عليك عبقريتك في Faster Math اللي صنعتها فيك Faster Math بعد 8 ساعات تدريب، والف مبروك على Faster Math بزيادة عدد العباقرة فيها بادم. شكرا يا ادم.